يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا ليلى وصلت. بونجور لي زامي، صافا vous allez bien على خير. الوغ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم تشكيله ديال التيافا او بيان لي بواط، كل واحد شنو كيسميهم. شي حاجه اللي هي مودرن او ميم طون فيها ديك لا توش تراديسيونيل نتاعنا. الوغ غادي نبداو بهاد لاكا هادي في البلون كاسي. دونك عندنا لا بواط روند افيك كوفركل 25 سنتيم دو ديامتر. عندنا لا بواط ميني ديالها فيها 12 سنتيم دو ديامتر، ومازال كاينه لا بواط موين ديالها فيها 23 سنتيم دو ديامتر. عندنا لي بواط اوفال، تريو ديال لي بواط اوفال، كاينه الكبيبره والموين وهذه الصغيره. كاين هاد ليطاجير دو 3 ايطاج، كاين هذا دو 4 كيدا فيه داكشي صالي لي ميني صالي او بيان سكري، لي دات فوري بون لي بغيتو بزاف ميدا فيهم. كاين هاد لو كوفري نفتحو ليكم على هاد الشكل. كاين هاد لي دو بواط كاري، هادي فيها 25 سنتيم sur 25، هادي 30 sur 30. كاين ريكتانجل افيك سيباراسيون، فيه لو كوفركل وفيه لا سيباراسيون 20 sur 30 سنتيم. تقدروا تحيدوا لا سيباراسيون ويبقى غير بلاطو عادي او بيان هكا افيك كوفركل. دونك هذا فيه 20 sur 30. هاد لي زارتيكل كلهم اللي كنوريكم كاين في هاد لا كولور لو بلون كاسي بحال هكذا. جو بروفيت لوكازيون باش نوريكم هاد لاناب غزاله. هادي سي لورغانزا، هادي هي مدبله والخط ديالها كوطون ساتيني. فوالا الوغ هذا لو بلون كاسي. ومازال كاين اون بواط اوفال لي كوفركل ديالها ما كيبينش. كوا دوطخ كاين لو ريكتانجل العادي وكاين الكبابه ديالو 30 sur 40 سنتيم. شنو كاين مازال حيت كاين بلان دو تروك باش نحط كلشي ونصور ماشي ساهل. الوغ دابا غنوريكم هاد لا كولور في البرونز. وهاد الزواقه راه مبدله على هادي، الا لاحظتوا هادي ديك الزليجه ديالنا البلديه. كاين هاد لو بلاطو افيك هاد لو تريو تيفور كيجي هكذا، تقدروا تخدموا هكذا او بيان تحيدوا هاد التيافه وتخدموا لو بلاطو بحديتو. داكوغ. كاين هاد البلاطو الكبابه 30 sur 40. ها هو. كاين هذا كما قلت لكم، هذا راه فيه لا سيباراسيون وفيه لو كوفركل. تقدروا تحيدوه وتخدموه هكذا، وتقدروا تخليوه بلا سيباراسيون ديالو وبلو كوفركل. كاين هذا لو تيفور، هذا كاين في لو بلون كاسي، كاين في لو غري. كلشي هاد لي زارتيكل اللي كنوريكم في بلون كاسي، غري ارجونتي، غري فونسي. وهاد لو بواط كاري هادي 30 sur 30 سنتيم، الكوفركل ديالها كيبين. كاين هادي اللي وريتكم قبيله الكوفركل ديالها ما كيبينش. دونك هادي 30 sur 30. كاينه هادي 20 sur 20 سنتيم، وكاينه مازال 15 sur 15 سنتيم. كاينه هاد لا بواط اوفال، هادي هي اللي قلت لكم كاين هادي الكوفركل ديالها ما كيبينش، وكاين هاد لو ستيل الكوفركل ديالو كيبين. دونك هكذا. كاين هاد لو كوفري اللي وريتكم في لو بلون كاسي، وهذا كاين اون برونز وكاين اون ارجونتي اوسي. كاين هاد ليطاجير فوالا. دونك انا غنوريكم دابا لارجونتي. كاينين هاد لاناب اوسي اون سيمي لي كوير، كاين ديال التوب وكاينين ديال سيمي لي كوير. فيهم بزاف ديال لي موتيف انا غادي نوريهم لكم. فوالا هادي هي لاكام ارجونتي. كاينه هادي لا بواط مشوار، كاينه لا بواط اوفال كيف ديجا وريت لكم في هاد لا كولور. هادي القياس ديالها 29 sur 19 سنتيم. كاين لو كوفري ديجا وريتو لكم في لو بلون كاسي والبرونز، هذا لارجونتي. كاين هاد لو بلاطو افيك بواني، القياس ديالو 30 sur 40 كيجي على هاد الشكل. كاينه لا بواط روند 25 سنتيم دو ديامتر. كاين هاد لي بواط اوفال اللي وريت لكم الكوفركل ديالهم ترانسبارون بالبليكسي غلاس.
وهذا بسيميلي كوير. كاع ما قلت لكم لا ماتير بون هادو اون سيميلي كوير. هاد لا بارور واحد لا ماتير سميتها سكاي، والداخل الفودان كاين اللي فيهم الفودان، كاين اللي فيهم هانتو هادو الفودان، هادو فيهم سيميلي كوير من الداخل. هاد الغطاء بواحد لا ماتير سميتها البليكسي كلاس بحال الزاج، مي هو ماشي سونسيبل بحال الزاج، فراجيل كيتهرس زعما ماشي بالساهل كيتهرس. كاين هاد لو تريو ديال لي بواط اوفال فوالا افيك بي، فوالا لي بي ديالهم. كاين لي بواط كاري هادي 25 sur 25 سنتيم، هاد الغطا ديالها اون سيميلي كوير، وهادي اون بليكسي كلاس هاهي 25 sur 25 سنتيم، بجوجهم نفس القياس. كاين هاد ديفور مازال بالسلوفان ديالو، وكاين هاد لو تريو كيف ما وريتكم ديجا في البرونز. فوالا هادي هي لا غام ارجونتي. كاينه هادي لا بواط موشوار، كاينه لا بواط اوفال كيف ديجا وريت لكم في هاد لا كولور. هادي القياس ديالها 29 sur 19 سنتيم. كاين لو كوفري ديجا وريتو لكم في لو بلون كاسي والبرونز، هذا لارجونتي. كاين هاد لو بلاطو افيك بواني، القياس ديالو 30 sur 40 كيجي على هاد الشكل. كاينه لا بواط 30 25 سنتيم دو ديامتر. كاين هاد لي بواط اوفال اللي وريت لكم الكوفركل ديالهم ترانسبارون بالبليكسي كلاس، وهذا بسيميلي كوير. كاع ما قلت لكم لا ماتير بون هادو اون سيميلي كوير. هاد لا بارور واحد لا ماتير سميتها سكاي، والداخل الفودان كاين اللي فيهم الفودان، كاين اللي فيهم هانتو هادو الفودان، هادو فيهم سيميلي كوير من الداخل. هاد الغطاء بواحد لا ماتير سميتها البليكسي كلاس بحال الزاج، مي هو ماشي سونسيبل بحال الزاج، فراجيل كيتهرس زعما ماشي بالساهل كيتهرس. كاين هاد لو تريو ديال لي بواط اوفال فوالا افيك بي، فوالا لي بي ديالهم. كاين لي بواط كاري هادي 25 sur 25 سنتيم، هاد الغطا ديالها اون سيميلي كوير، وهادي اون بليكسي كلاس هاهي 25 sur 25 سنتيم، بجوجهم نفس القياس. كاين هاد ديفور مازال بالسلوفان ديالو، وكاين هاد لو تريو كيف ما وريتكم ديجا في البرونز. فوالا ديال لا غام ارجونتي. مازال فيها لو بلاطو كبيبه الريكتانجل 30 sur 40 20 sur 30. لي ميني لي بواط روند ميني تا هما. الوغ ندوزو دابا لهاد لا غام، هاد لو موتيف تا هو في البلون كاسي والدوري. كاين هادي لا بواط روند 25 سنتيم، كاين لا بواط كاري ديالو، كاين الميادي افيك بي، كاين تريو ديال الميادي. كاين هاد ليطاجير دو 3. هادي كاينه الميده الكبيره درتها على شكل صينيه اتاي، راه كتهز حتى 12 كاس. فوالا كاينه هادي يلاه جديده يلاه دخلتها دو 3 ايطاج. هانتوما كاين هاد لي بواط دو دراجي اللي بغيتها لا فاصوليا داكشي مزيون مشيك، و بيان صاغينا العود الورد حطوها ديكو كوم ديكو. فوالا حطيت هاد كلكو بياس باش تشوفوا. فوالا غندوزو دابا لهاد التريو ديال لي بلاطو فيه 3 بياس MDF لي فيبر دو بوا. فوالا هاد السلوفان ديالهم افيك بي. كاين هاد لو موتيف هاد لا كولور، كاين اوسي هاد لو موتيف. هانتوما تريو كاين في لارجونتي حتى هو في لي دو موتيف. فوالا هادو غزالين ا بوتي بري بيان سور اون سيميلي كوير. القياس ديالها 1.45 sur 1.45 لا فورم كاري. كاين هاد لي تري هاد لو موتيف، كاين هاد لو بلون موتيف بارتي دوري ارجونتي. كاين هذا كريم موتيف تسليجه، كاين هذا دوري، كاين هذا كريم. هاد الموتيف تسليجه بهاد الكولور زوين صراحه وبراتيك بزاف وساهلين حتى في النيطواياج. كاين في هذا الغرزه، كاين هاد لا كولور حتى هي ارجونتي هاد لو موتيف، وهذا اللي كنت حاطه ديجا. فوالا هادو غزالين ا بوتي بري بيان سور. بون لي بغا بلوس دو ديتاي يصيفط لي في انستغرام ou bien في واتساب. اي فوالا
بون راه كاين بليزيور شوز اللي ما قدرتش نحطو نصور كلشي، دونك حتى تدخلوا لاباج انستغرام ديالي وغتشوفوا ان شاء الله.